يسعد لي أوقاتكن يا رب. هالأكلة بزعل عليها كتير، على قد ما أنا طيبة وعلى قد ما أنا لذيذة، على قد ما هالناس ظالمتها. تعالوا نعمل مع بعض متبل الكوسة بطريقة حلوة كتير، وكيف منحاول نخلي لونها يضل فاتح وما يتغير لونه أبدا. يلا نبدأ وصفتنا ونقول بسم الله. منقطع الكوسة ومنقليها بالزيت، ومنحاول نشيل الكوسة بس تصل لمرحلة الاستواء، ما توصل لمرحلة انه هي تصير لونها اشقر او اغمق شوي، يعني للون البني الفاتح، لا دغري بس تضل خضرة بس مستوية. منشيلها ومنحطها على محارم للمطبخ، هي للأكل المحارم، بحيث انه نسبة الزيت الموجودة بالكوسة كلياتها تغبى المحرمة، ما يضل زيت كتير بالكوسة. بنطحن الكوسة كتير منيح، يعني بحيث توصل للمرحلة الجامدة، يعني بس ما تكون مي. تمام، بس تشوفي انه حبات الكوسة كلياتها دابت شوي، منوقف ومنحطها بقلب صحن. لنوصل لهذا القوام تماما. تعالوا نحضر مع بعض صوص المتبل. منحط كمية اللبن حسب كمية الكوسة يلي معانا، بعدين منضيفلها طحينة، معلقة ملح، معلقة كمون، وربع المعلقة حمض الليمون، أو بتحبوا عصير ليمون فريش كمان بيطلع كتير طيب، بس ما منضيف مي للبن أبدا لأنه بدنا إياه جامد. ومنضيف له سنين توم. دعمكن بالاشتراك وبالتعليق الحلو مثلكن، ولا تنسونا من دعائكم بهاي الأيام الفضيلة. ربي يكرمكن بالحظ وبالتوفيق وبهداوة البال يا رب. منحط اللبن فوق الكوسة ومنخلطن كتير منيح، ومنحطن بالبراد تقريبا 10 دقايق. هيك بتكون الكوسة أخدت صوص اللبن كلياته وطلع القوام بشهي القلب، لأنه الكوسة بتكون سخنة هون، فنحنا بنحطها بالبراد لحتى تبرد تماما. والتزيين اختياري، شو الطريقة اللي بتلاقوها مناسبة للتزيين فينا نعملها. منضيف زيت زيتون أو دبس رمان، بندورة، بقدونس، انتو شو بتحبوا، تطلع أكيد بتشهي القلب. لا تنسوني من الاشتراك بالقناة وتعليق حلو مثلكن. وهي صحن المتبل صار جاهز. سلام.